ومن يجي باكر هم تقولي لهم؟ شنو تنامين جوعانة انتي؟ ايه. ليش؟ لا توكل. هم؟ لا ونام. تبكين ثاني؟ ليش تبكين؟ ليش تبكين؟ متوعد. لا اله الا الله. من جوع تبكي فطومه. أنا جوعانة. شو يقول لك أبوك؟ أبوك شو يقول لك؟ كل باكر. وأنت تصبرين الباكر؟ بعد شو يقول لك؟ ويجي باكر هم تجين كل ليلة؟ آخر شي تاكلي؟ أبد. ها؟ نوبات ما اكل، نوبات عبت شاي، نوبات عبت ماي. خبز ومي؟ ونوبات ما تاكلي؟ ليش قلت ليش تبكي؟ جوعانة. من يشوفك تبكي شو يسوون هم؟ شو ما اسوي؟ يجون عليك يصيدوك يصبروك لو لا؟ شو يقولوا لك يجون عليك؟ يقولوا لي صبر صبر شوية. وعلى اخوك هم يبكي؟ ها؟ هم يبكي على اخوك؟ هم؟ ايه. هم جوعان؟ يبكي جوعان؟ تنون هم عندك صديقات؟ لا. ليش؟ هنا بالمنطقة ما عندي صديقات؟ يجون عليك مثلا تفتح لهم؟ ليش ما عندك؟ ما عندي. ها من يجيب لك هاي الملابس؟ وادم. الوادم يجيب لك اياها الناس؟ تعرفون قياسك انت تاخذيهن؟ هم يعرفون قياسك؟ شو تحبين تقولين؟ يشوفوش العالم، شو تحبين تقولين لهم؟ شو اكوله؟ هم؟ ولا شنو اكوله؟ هم يشوفون. هم يشوفون؟ باعي على الكاميرا مالتك. شو تقولين لهم؟ قولي لي. العالم جا تشوفك، بنات حلوات جا يشوفنك هسه بعمرك. قولي لهم، كنت ما اقول لهم. شنو تقولين لهم؟ انت متريقة؟ لا. متغدية؟ والبارحة تريقتي؟ وتغديتي البارحة؟ بارحة عبس. ها؟ بارحة عبس. خبز وشاي؟ وهسه ليش ما متريقة لحد الآن؟ ما اكل. ما تشتهين؟ ليش ما تاكلين خبز وشاي؟ ما تحبيه؟ ها؟ مش ما يصير، لازم تاكلي فطامة. اكلي حبيبي اكلي، ما يخالف. هذا امر الله سبحانه وتعالى، امر الله. اهلك ما عندهم منين يجيبوه. لا تبقي بدون اكل. هسه نخلص تصوير تروحين تاكلين. اكلي ما يخالف، حتى لو خبز وشاي، خبز ومي. الله يفرش، الله سبحانه وتعالى موجود. الله موجود فوق، هو يشوف وجهك. شوف حالتكم ووضعيتكم اللي عايشين بيها انتم. تحبين بابا؟ وماما تحبيها؟ إيه. واخوتك تحبيهم؟ هم؟ إيه. هم يسوون وكاحة لو لا؟ ها؟ هم يسوون وكاحة؟ فقيرة؟ هم؟ فقيرة أنت؟ لو وكحة؟ لا مو وكحة. فقيرة. داومي بالمدرسة، السنة الجاية داومي بالمدرسة. حتى تعرفين تقرين تكتبين. إيه. قلت الله عسى وإلا، لأن هم أهلك جابوها كلها ضيم بضيم وقهر بقهر. عسى ولا إن هاي المدرسة تفيدك، باكر عقبها تتخرجين تتوظفين، وهاي حكومتنا إن شاء الله يوظفوكم يعينوكم. هاي الطفولة العراقية، ما بقت عندنا طفولة، ما بقت عندنا براءة. فاطمة صار لها يومين ما ماكل، تبكي وتشوف راسها وتنام من الجوع. هاي طفولة العراق. الله أكبر. هذا اللي يكبر شو اللي بيصير؟ وعاش بحرمان وجوع وظلم وذل بنفس الوقت. شو اللي بيقدم للعراق؟ شو اللي بيقدم لمنطقته؟ شو اللي بيقدم للناس؟ وأصلا حاقد على الدنيا كلها. اللي تشوفونه نقذوا أطفالنا، بس هاي اللي أريد أقول لكم وأوصلكم إياها، نقذوا أطفالنا، وهلا هلا بيهم، وهلا هلا بالناس الفقراء، ما عندهم غير بس الله سبحانه وتعالى ثم أنتم، والله هو الوحيد الرازق، الله الوحيد هو اللي يباوع عليهم. بقوا يم الله هم سبحانه وتعالى.